السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم مزيانه. كيف ما عودتكم ديما البنات، اليوم فيديو جديد مع وصفه جديدة. اليوم غادي نشارك معكم واحد ال goûter اللي يا سلام، goûter مغربي 100%. غادي نشارك معكم البنات واحد المسمن دغيا وجدته بدون زبدة، بدون الخميره الكيماوية، كيجي مورق غير بالزيت فقط، كيجي زوين بزاف. وما خليتوش كاع البنات ارتاح، حتى بقى هكا شي شوية ديال الوقت هكا ال goûter، ونضت دغيا صايبتهم. وهنا البنات شاركت معكم البنات هنايا نحط الفقيقيصات ديالي. شكون اللي بقى عاقل على هاد الفقاس؟ وجدتو البنات معكم في الفيديوهات اللي قدام، كنحطو هكا في ال goûter. راه قرب البنات يسالي هكا، فيه les fruits secs، كيجي زوين بزاف ولذيذ صراحة. مع هاد دابا النهار ولا كيكون طويل، الواحد مرة مرة كيدير ال goûter. بعض المرات انا كنكتفي غير بيها البنات وبشي كويس ديال اتاي، ولكن اليوم تشهيت المسمن وقلت نصايبو معكم بدقيق القمح الكامل، ووصفه سريعة وسهلة. قلت لي مالا نشارك معكم هاد المسمن هذا، راه كيجي البنات زوين بزاف، كيجي مورق من الداخل ودغيا كيوجد، يعني ما تعطلوش فيه. بالنسبة للبنات غادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. هنا درت البنات زلافه مع عمراج ديال الفورص وزلافه ونص ديال دقيق القمح الكامل. هنا البنات غادي نغربلهم، نحيد منه ديك النخاله الغليظة، راه شفتو كطيح ديك الرقيقة. هنا غندير شوية ديال الملحة، غندير واحد راس معلقه هكا ديال السنيده، شوية ديال الخميره ديال الخبز باش ما يضرش هكا مسمن في المعدة. وغادي نبدا نجمع البنات هنايا بالماء يكون شوية دافي. صافي غنجمع العجين ديالي هكا عادي، انا دهنته شوية البنات بالزيت، وغادي نعاود هكا ندير لي واحد ليكه خفيفة بهذه الطريقة هذه، وغادي نحطو على ما نوجد هكا اتاي. وغادي هنا البنات غادي ندير اتاي طيب، وغادي نبدا نقطع فيها، يعني ما خليتهاش واحد المدة باش ترتاح ولا. وراه جات زوينة البنات غير بالزيت، يعني بغيت نزرب عليهم بالزربه، يعني عاد ندوب الزبدة ونتسناها شوية تبرد وداك الشيء، هادشي غياخذ شوية الوقت، فهمتوا؟ ماشي بحال اللي كتكوني مبروغراميه قبل بانك غديري المسمن، يعني كتعجنيه وكتخليه وكتذوبي حتى الزبدة حتى هي كتبرد شوية. انا قلت لكم البنات يعني حتى الدقيقة 90 بالزربه، يعني نص ساعة هنايا ساليت المسمن وصايبته البنات. هنا غادي نبدا نورق البنات بالزيت فقط كما قلت لكم بهذه الطريقة هذه، راه كلشي عارف كيفاش كيدير هكا المسمن اللي مربع هكا ماشي الملوي. هنا كندير البنات الفينو، يعني ما مخلطه فيه حتى شي حاجة، غير الفينو فقط مع زويته هكا صافي. وغادي نبدا نحط نديرها هكا على شكل مربع ونحطها ونخليها ترتاح. ومن البنات ترتاح واحد شوية كنبدا البنات بالاولانيه اللي درت، كنلقاها شوية ارتاحت، يعني كتعطيك الطوع دغيا كتسرح معاك. وغادي نكتفي بنفس الطريقة يا البنات نكملهم كاملين. الصراحة جاو زوينين وجاو مقرمشين، يعني ماشي الواحد يبقى يقول لا ما عنديش الزبدة ولا ما عنديش هذه، غير بالزيت قادي الغرض وكيجيو زوينين. الاهم هو كيجيو زوينين وكيجيو مقرمشين. شوفوا البنات كيفاش دايرين، شفتوا؟ هنا البنات غنبدا نطيب فيهم، هنا النار تكون متوسطه باش يطيبوا مزيان على خاطرهم، وبقاو تقلبوهم دغيا، واخا يكونوا باقيين يلاه هكا كيديروا تقلبوهم. الطريقة كتخلي البنات يجيو هكا مورقين من الداخل. وها اتاي كيطيب قدامي، وها انا كنطيب في المسمن، من نجي فين نكمل المسمن حتى يطيب اتاي بالطريقة هذه. نشجعكم واحد شوية ندير لكم التحفيز باش اللي مشهي المسمن ينوض يطيبو. كنتمنى البنات الفيديو ديالي يعجبكم، وإلا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساونيش من تعليق زوين بحال وجوهكم البنات. واللي ما دايرش ليا البنات اشتراك يدير ليا اشتراك، يفعل الجرس، فضلا وليس امرا، وديروا لي متابعه البنات. شفتوا كيفاش داير البنات، يجي زوين بزاف. شكون اللي بحالي كيبدا يذوق؟ راني قطعت واحد شوية قطعت واحد شوية باش ناكلو، حيت كتعجبني ديك اللي كتكون مازال باقا سخونة، كتكون مقرمشه بزاف. هنا البنات اتاي ديالي يتشحر، غادي ندير البنات هنايا النعناع. المسمن كيبغي اتاي بالنعناع كيجي زوين. وصافي هنا راه قربت البنات نسالي، غادي ندير غير 4 هكا. غنقلب اتاي ديالي دابا البنات هكا بهاد الطريقة هذه، وغادي نعطيكم واحد الكويس هاكو. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين. غادي نكمل البنات كامل بنفس الطريقة صافي، وغادي نمشي نحط ال goûter ديالي البنات، وبالصحه والراحة. وإلا وصلت.